عليكم اخوتي، جبرتونا في اتجاه ديال الحمامة، كنتسناو الطوبيس. ها هي حمامه فوقي راه فينايا. جبرتونا غادي نمشيو بنقريش واحد البلاصة فيها الواد والطبيعة. خليكم عاد تشوفوا الطريق كيفاش عامله. المهم انا نعطيكم التفاصيل كاملة ان شاء الله. واحد العائلة خلينا stage هذيك. شنو هادي؟ شنو هادي؟ شنو هادي؟ 29 هادي بني حسن. تبارك الله، النعمة د ربي وحنايا في الدار جالسين. حق الله النعمة د ربي، الحمد لله يا ربي على هاد الخضورة. لكم اخوتي، جبرتونا اليوم داخلين واحد البلاصة اسمها بني عبود، جات في الجهة بن قريش، معروفة بزاف من عند الناس تطوان، وقريبه بزاف ورخيصه باش تجي ليها. الصراحة الله، في التاكسي 5 دراهم بزاف، ولا وصلتي 8 دراهم، والطوبيس 4 دراهم 5 دراهم. اما تركب في الطوبيس بني حسن، واما تركب في الطوبيس بن قريش وغتخلف واحد شوية على رجلك. عاد نزل في الطريق راه فينايا على الطريق اللي كدير مني حسان والزينات وديك الشيء، وغتدخل في حالك هنا على الشمال ديالك، على اليمين ديالك في الحدور. هذا هو شي حاجة الروعة الخوه ديالي. كاين مثلا ديك اللي هضره كتعمل لها التحويله كبيرة بحال واحد الخوطه كتكون كتهضر كدوزهم في نخدموا على اليوتيوب. عرفت ديك السوايع كتربح ارباح الدجاج. شنو هي؟ يلا علي عقلك. هانتوما اخوتي واحد الدخيله واخا فيها الخلفة شوية 10 دقائق ولا كذا، ولكن شي حاجة الروعة والله ما تخاطقه. ماشي هنايا نهار منظر وباقي الطبيعة، هذه بداية، مازال مازال وما كاينش اللي ادك. ها الله يحفظ وصافي. اللي بغيتي يسبح في الشتوى. ها انتم جبرتوا محمد ماشيين الطبيعة المعكازين. ها انتم محمد سديتو ماشيين الطبيعة وانتم معكازين اصاحبي. 5 دراهم انت في الطبيعة. والله الا كاينه شي طبيعة عندنا في تطوان نمشي لها بلا فلوس. بحال مثلا الناس تطوان يطلعوا جبل الدرسه، بوعنان، الزرقاء. مثلا بوعنان وجبل الدرسه قرابين على الرجل. ما جبرتونا في الطبيعة، الاجواء يا سلام. محمد ها هو، المعيزات ها هما، جاو عندنا المعيزات. مهدي ها هو مع جاو ما كيرعاو حدانا. ديكشي يا سلام الروعة. ديك الخبيزه اللي كتبقى محمد خاف منه. لا ما خافش، بالعكس. عجبوه. صافي دخلتوا علينا المنطقة. مهدي مع المعاز والواد هو احسن لقطة صراحة الله. يا سلام لام الاجواء، يا سلام لام. ها انت والله العظيم جاو معاز كاملين عباد الله. ما طلعوا لي فوق الفراش عباد الله. مشي ما تخليهمش. صافي شوف شوف مشي شوف عندك والي وكم مديد. زين زين يا وليدي، العيد جان عندي بيدو يا وليدي، العيد جان عندي بيدو يا مهدي. شنو داير في العالم؟ ها هادشي شي طبيعة ومعيزات. محمد ستيتو ها هو تا هو معيزات تيتو هادي عرفي مهدي. شوف فيها مهدي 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 هربات بيبة فرحان. حماد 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 تزوج بمراه جبلية. علاش؟ قول لي علاش. كتخدم مسائل ديال الطبيعة كتقاومها كاملة. عائلة وسمحوا لنا على هذا المنظر، ولكن نتوما معكازين حنا هادشي اللي عطا الله صافي. البارح ما مشيناش، اليوم بريبارينا على ديك البلاصة مرة اخرى. والواد اخوتي ها هو، ها انتم الواد وكذا. وهذه هي الفحيمات هما الدراري، ها هما فرشت لهم هذه الارضية. الاجواء خلي محمدي، خلي ما كيعصبوش صافي، خليه هو كيلعب. وهادشي اللي كاين. من ناحية المركوب وكذا طلعنا في التاكسي 5 دراهم للواحد. كيتسمى الا بغيتي تطلع في الطوبيس كتعطي حنا غا 10 دراهم هاد الطلعة كاملة، والهبطه 10 دراهم. نخلصوا غا جوج بينا نطلعوا في الطوبيس مني حاسه نزلنا في station ولا تما في ديك الدخيله. المهم نعاودوها. راه نشوف هذا تاي كيف جالك هاتي الطبيعة، يا سلام. بسم الله. وكيف جاك؟ magnifique ال prestige، يا سلام يا والله. نتوما خوتي الطبيله د الدراوش ديالنا، نتوما البويطات والزويتنات والخبيزات والبغيريرات والبسبوسات والكوك ديال اتاي الحريشه. فما المعيزات تلفوا على خوتهم. زعما حسابهم حنا مولاهم. لا. زين زين، هات هات. تو أربعة، واحد لطيفة، واحد ديالنا، واحد خالتي، تعرفي واحد خديجة. لا كيف تفتشوا على خوتهم. تلفوا تلفوا. ساعتين هنا أربعة هنا أربعة، لا هنا أربعة. كان عارفة التليفون وجا بقي. مو. مو. وقفوا يلا بقرة والمعزة ما عندهمش الرجلين. وفين البقرة يا أخي؟ جبرنا هاد الجرح هي والغنمة. تبقى الصعر اللي فيه قطعوا الزنيطة. كيف قطعوا الزنيطة؟ ذات يوم في مزرعة عمر أجليان أبو كان هناك حصان وحمار وبقرة ومعزة وحولها ومعزة وكلب مقطع الزنيطة. السلام عليكم اخوتي، جبرتونا في بنقرش وبالضبط في ديك البلاصة اللي كنسميوها بني عبود، يعني الداخلة بني عبود راه فينايا. ما كاينش اللي ما كيعرفش هاد الموطع هذا وهاد الواد هذا، وهاد البلاصة هادي عائلية بامتياز، شي حاجة الروعة اخوتي ورخيصه، يعني ما تجي ليلة رخيصة. كيبغي في الطوبيس ولا التاكسي 5 دراهم، واستمتع لي بهذا المنظر الجميل. في الصيفية كنظن كيعوموا الناس هنايا الدراري وداك الشيء، يا سلام magnifique prestige الخاوه ديالي. لا لا نزل نزل نزل، نعم. قالك ما تجيش عنده. برافو. لا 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 لا، جيبها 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 ما تخافش. كان عليه ندخل البن. برافو عليك. ما باقي ما باقي صافي بارك ما تعمرش يا عم. شد رجلك، غيتو طيب. شد رجلك. اوه برافو. اخوتي تاقي بونو تاقي وابونو ستيتو والكورة. بونو ما يشبراش هديه. قرب من هنا، قرب من هنا. يلا سير حصل بونو، حصل. ها هو بونو ديالي عم مهدي عيط شوطه تاكي قلنا بونو الدراري، حصل الدراري. hop. او. الله السلامة اخوتي، هاد الكاميونة كطالع في هاد العقبة هادية ورجعت بالبواط وتقلبت اخوتي، الله يحفظ وصافي. نتوما اخوتي هاد الواد هذا في بنقرش كما قلت لكم، داخله بني عبود. وعرفتي اخوتي هاد العام هذا غنعومو فيه ما كان غنعومو هاد العام هذا ان شاء الله. اللهم بارك اخ، اي والله اللهم بارك. الداق ديال الويدان الحبيبة اخي، هاد العام هذا ما كايناش سلاطوز. ايه يا وليدي يا عينك magnifique ال prestige كيف كيقولوا. يا سلام. لم الناس موالفين كيجيو الخبز هنايا عند الناس اللي كيكونوا جالسين هنايا في الغابه، كيجيو كيبقاو يدوروا مع القصاب الشطاب هنايا، كان شي خبيزه ولا كان شي حاجة كتكال كياكلوها. هما في الواد. أزرق، شوفها هاي. شوف اللي كتشوفوا بزاف د المعيزات وبزاف د البقيرات وشي حاجة كتعجبنا، شنو كنقولوا با؟ الحمد لله. قول ماشا، قول تبارك. ملي كنشوفوا شي حاجة كتعجبنا مثلا بزاف د المعيزات ولا بزاف د البقيرات، شنو كنقولوا بابا؟ ما شاء الله. قولها قولها بغير التليفون. شوف. ما شاء الله. شنو كنقولوا؟ ما شاء الله. امشي حف الكيسة. والمراة وحنا total غادي نشوي واحد جوج القطبان، ماشي غادي نشوي الريوس. وراكم العافية. نتوما خوتي جبرتونا في الواد بنقريش. شوف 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 الحبيب ديالي المية. ايه يا وليدي يا الرحمة الله. جيت واحد العام من هنايا واحد شوية، هادي شي 3 سنين، شوية د الماء كان في هاد البلاصة. والله حتى هاد الواد اللي هنايا في هاد الجهة كاع ما شفتو، كنت صام قوة الماء كان قليل. المهم الواد الكبير هو اللي وريتكم قبيل الفوق. هين واعر الاجواء اخوتي. 5 دراهم انتينا هنايا، والله الا 5 دراهم ولا 7 دراهم ولا قطع لك الطوبيس بني حسان، يعني تخلص لك بلاصة بني حسان. كتنزل راه فينا فوقي في الداخلة بن عبود كيسميوها. وركاب لي با ديالي واجي نبان نقرش الخاوه ديالي. وفي الايام الصيف والحوت تا هو الحوت كاين عاود. ماشي الحوت كيتسيب هنايا، الناس اللي كيعجبهم كاس الواد. ما كيبقاش ما بقاوش كيلعبوا. شافونا يمكن. لا قلت لك كاينه واحد البلاصة قريبه لتطوان 5 دراهم واجي عوم الخاوه ديالي. الواد راهو فوقي هذيك بلاصة د العوم معروف، الواد بنقريش كيتسمى، كنا كنعومو فيها شحال هادي. تخيلها هي هاد البلاصة كيسميوها الدخلة د بن عبود، يعني شي ترى واقيلا اسمه بن عبود الفوقي. وشوف الواد الحبيب كيفاش عامل، شوفوا العائلات ديالنا كيفاش عامل الواد، كيفاش هود من القنطرة. اللهم بارك الخاوه ديالي. قريبه 5 دراهم الطوبيس بنقريش اولا الطوبيس اللي كدير مريح حسن. وانتينا مبحر في الصيفية الخاوه ديالي بلا ما تمشي بلايا الدحات ولا ما تعذب وكذا. وما البلاصة شوية ماشي تما يعني تصاب هادشي وهادي، ولكن فوقي كاين الواد راه فينا الفوق واعر الواد قداش هو اللهم بارك. والطبيعة العائلة تعاو يا سلام صراحة الله، بصحتنا وبصحتكم اخوتي. هاي هاي هاي. الله يليك. حتى الحمار راهو. في الحمار، في الحمار. لا. صبرك صبرك، ما تعرف بحال موطور. هو اللي جري، انا كنتبع كلشي. مهدي فرحان مع الوريدات. مهدي، شنو كتعمل؟ محمد ديالنا راه هو مسيك. مش انا بوحدي. زيدي ولدي. مش هيدا دي. صحابي كانوا يوريني ديك. كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني. برافو عمي. امشي اقتداء احمر. هاي. او عمي مهدي دبار صاحبك يلعب مع الكورة. برافو مهدي، برافو. ها هو صاحبي.